ما خلصتي تنظيف بعد؟ كتلتينا بريحة المنظفات ودوختينا. طاب طيب، شلون يا رجال ما ننظف نعوف البيت وسخ؟ ما بقالي شي خلصنا اليوم، ما يروح للشغل. ضياء، وين طالع؟ شو تسوي؟ مو تتاخر، ارجع من وقت. يابا رايح البيت صديقي، هسه اجي. خوش مراقب ابويا. مزعله، وينك لحد الان نايمة؟ قعدي، شنو القضية؟ يلا. قعدت بابا، مو البارحة كنت سهرانة الليل كله اقرا. شنو يا مرة، ايش تسوين باكر؟ شو وقت يصير الاكل؟ جعنا. تعال ركب ببدالي. شو اسوي نار اني؟ اصبر شوية، روح استريح. واقف فوق راسي احسن ما قاعد. قوم اغسل السيارة، الوسخ كاتلها. الا يطلع لي شغل ما يقدر. حاضر يابا. بنتي، عوف التليفون شوي وسوي لنا شاي. طيب، ما تمل من الشاي بابا؟ هسه اسوي لك، تدلل. ليش هيك الباب؟ شو مسوي بيها؟ ما تقولوا لي عليها. شو احكي وياكم هسه؟ يبوي، الرجال مين راد يقعد بالبيت. يابا، يمكن ابو حسين برا اجاك يريدك. بابا حبيبي، ليش ما تطلع تغير جو؟ احسن لك واحسن لنا.